تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة، مع الدليل الثامن من أدلة ربوبية جبرائيل في القرآن. فلدينا مثلا فكرة الاجتماع بالأجداد، كيف تكون؟ كيف تقابل أجدادك، والدك الذي توفي، جدك، وهكذا؟ أين ستقابلهم؟ وما الهدف من هذه المرحلة التي تأتي بعد الموت ولكنها تسبق يوم القيامة؟ الآيات التالية تخبرنا بأن واحدا من أهداف هذه المرحلة هو أن يجتمع الآباء بأبنائهم وأحفادهم، وكانوا يقولون: أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون؟ أو آباؤنا الأولون؟ قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم، نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون، ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون. إذن يتكلم عن عدة نشآت ويربطها بلقاء الآباء بالأبناء والأحفاد ونحو ذلك. فلقد تساءل المتشككون في ذلك الوقت عن إمكانية بعثهم بعد أن تتحلل جثثهم بعد الموت، ثم تساءلوا عن إمكانية بعث آبائهم الأولين، بما أن بعثهم يفترض منطقيا أن يكون أكثر صعوبة إذا كان بعثهم هم. إذا ماتوا الآن سيكون صعبا بعد أن تتحلل الجثث، فمن باب أولى أن آباءهم ماتوا قبلهم وأجدادهم قبلهم، فسيكون الأمر أصعب لأن الجثث قد تحللت أكثر وأكثر. لكن الجواب على تشككهم هذا كان أن كل البشر سيجتمعون في مكان واحد، بدءا من الإنسان الأول وانتهاء بآخر إنسان سيعيش على هذه الأرض، وذلك كي يلتقي الواحد منا ليس فقط بأبيه وجده وأجداده الذين ماتوا قبل أن يراهم، بل أكثر من ذلك، ستلتقي البشرية كلها بعضها ببعض. فكلمة الأولين أو الأولون لو أضيفت إلى الآباء فإنما تعني القرون الأولى القريبة من زمن آدم، وعكسها هي كلمة الآخرين، وهم الذين يعيشون في زمن قريب من يوم القيامة. ثم يؤكد الملأ الأعلى على الفكرة ذاتها، وذلك بأن يسمي تلك الحياة الجديدة بالنشأة الجديدة، وبأن يؤكد على أن من وسائل تصور هذه النشأة الجديدة، أي لكي يقربها إلى أذهاننا اليوم، هو أن نعتمد على فهم النشأة الأولى التي نحياها نحن اليوم. أنت بشكلك هذا وبظروفك المحيطة بك الفيزيائية ونحو ذلك، هذا كله النشأة الأولى التي أعطتك شكلك الحالي. فمن فهمك للنشأة الأولى الحالية يمكنك أن تتصور شيئا عن النشأة الجديدة التي ستكون بعد الموت، وهي النشأة الأخرى وليست الآخرة. والفرق بين أن تقول أنهم مجموعون في يوم كذا وبين أن تقول إلى يوم كذا هو فرق كبير جدا. فالاجتماع في يوم كذا، وليكن يوم القيامة على سبيل المثال، إنما يعني أنهم سيجتمعون عندما يأتي يوم القيامة، أي لربما يكونون قبله في حالة معاكسة، أي متفرقين. بينما لو قلنا إلى يوم القيامة فهذا يعني أننا سنجتمع قبل يوم القيامة وسنبقى مجتمعين على هذه الحال في حالة انتظار إلى أن يأتي يوم القيامة. أما كلمة معلوم فتعني أنه قد تم تحديد ميعاد هذا اليوم مسبقا، أي هو ليس متروكا للظروف والتغيرات، وإنما يوم محدد بشكل مسبق. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال: أرأيتك هذا الذي كرمت علي؟ لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. فهنا قول إبليس إلى يوم القيامة إنما يعني كما هو بديهي هو أن يعطى مهلة طويلة جدا، تبدأ من زمن عصيانه أمر السجود ويمتد إلى يوم القيامة. وبالتالي فالاجتماع الذي تكلمت عنه الآيات السابقة التي ابتدأنا بها الحلقة، ذاك الاجتماع الذي يجمع الموتى كلهم مع بعضهم البعض، إنما سيحصل قبل يوم القيامة، ولن ينتهي هذا الاجتماع بهذه الكيفية إلا عندما يأتي يوم القيامة. كذلك هناك فرق بين إلى يوم كذا
وبين ليوم كذا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. بينما الآية الثانية ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. فربنا يجمع الناس بعد الموت مع أجدادهم، كذلك مع بقية البشرية بانتظار يوم القيامة. ولهذا أتى جمعه هذا مع حرف اللام ليوم لا ريب فيه، بينما أتى جمع الله للناس مع حرف إلى ليجمعنكم إلى يوم القيامة. والسر في ذلك هو أن حرف اللام كما أثبتنا في الكثير من الحلقات السابقة وظيفته دائما هي تحديد الهدف، أي لمن هذا يعود، أي هدف غير مباشر، على من تعود نتائج أمر معين. بينما حرف إلى فمهمته وصف كيفية الامتداد ما بين نقطتين من وإلى، وعليه تكون مهمة ربنا هي أن يجمع الناس بعد الموت جمعا بسيطا، من مثل أن تجمع اليوم أنت ضيوفك وضيوف جارك في صالة واحدة. ولكن هذا لا يعني أنه في مقدورك أن تضمن بقاءهم أحياء إلى يوم القيامة، فربنا يجمعنا كلنا ولهدف واحد هو التحضير ليوم القيامة. ولكن ربنا ليس في مقدوره أن يبقي كل البشر من الأولين والآخرين في مستوى من مستويات الحياة والوعي وفي مكان واحد وإلى يوم القيامة أيضا. فالبقاء على هذه الحالة لمدة زمنية طويلة يحتاج معجزة، والتي يقوم بها الله سبحانه، فهو المسؤول عن إبقائهم بهذه الحالة إلى يوم القيامة، أي هو المسؤول عن الامتداد الزمني. والآيات التالية تذكر تفاصيل لهذه النشأة الجديدة بعد الموت، وأن إلى ربك المنتهى، وأن عليه النشأة الأخرى. إذن ربك مسؤول عن ماذا؟ النشأة الأخرى. بينما الله قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة، وليس الأخرى، الله ينشئ النشأة الآخرة. فهذه الآيات تؤكد أن ليس هناك نشأة جديدة وحسب، بل ونشأة أخرى بعدها أيضا، وهي الآخرة، حيث أن الفرق بين دور ربنا في ذلك وبين دور الله سبحانه هو أن ربنا مسؤول عن النشأة الأخرى التي تختلف عن غيرها، ولا تستلزم كلمة أخرى بالضرورة أن تكون الآخرة التي ليس بعدها أي نشأة. بينما الله سبحانه فمسؤول عن النشأة الآخرة تحديدا، لأنها أكثر هذه النشآت كمالا وإعجازا، فهي ختامهم. إذن أنت سيصبح لك شكل آخر بعد الموت فورا، ويوم القيامة لو استحققت دخول الجنة ونحو ذلك فسيصبح لك شكل آخر أيضا. والفرق الثاني هو أن الله ينشئ النشأة، بينما ربنا فعليه النشأة. إذن كما قالت الآية الله ينشئ النشأة الآخرة، ربنا قالت عنه عليه النشأة الأخرى، أي أنه حتى دور ربنا في النشأة الأخرى هو دور جزئي أشبه بالدور الإداري، ولا يستطيع أن يقوم بالنشأة الأخرى بكاملها وحده، وإنما بعون من الله سبحانه. أما عن سبب ذكر النشأة في سياق موضوع الخلق فذلك لأن النشأة هي إعادة خلقنا بكيفية جديدة، وهذا يذكرنا بالآية الكريمة ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة إلى آخره، إلى أن تصل إلى مرحلة اللحم ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. فالذي يدرس هذه الآية يتبادر إلى ذهنه سؤال عفوي، وهو إذا كان الجنين قد وصل من النضج إلى مرحلة تمتعه بالعظام واللحم، فما الداعي لأن يدخل في مرحلة تخليق جديدة؟ ما هو الذي ينقصه؟ لأنه أصبح مكتملا عظاما ولحما، فلماذا يعاد خلقه؟ الجواب هو أن الإضافات التي ستأتي بعد اكتمال الكيان البيولوجي المادي هي من الأهمية والخطورة بمكان يكون معه توصيف المرحلة الجديدة بأنها خلق آخر، هو توصيف حرفي دقيق. ومنها منح هذا الجنين العقل
والذي يأتي من الله حصريا كما أثبتنا من قبل، أي أن الآية تفهم الإنسان أن بإمكانك التلاعب بالحمض النووي وفعل أشياء كثيرة بيولوجية مادية لتستنسخ كائنات من بعضها. أما العقل بمستواه البشري تحديدا فلا يمكن زرعه، وإنما هو من الله حصريا. والإضافة الثانية الأبسط فهما، وهي أن هذا الجنين في هذه المرحلة هو كائن مائي أشبه بالسمكة، لأنه لا يستطيع التنفس من خلال أنفه، فعملية تمكينه من الاستغناء عن الحبل السري وتمكينه من التنفس بواسطة الأنف فهذا يعتبر خلقا آخر، لأنه نظام حياة مختلف جذريا يميز الكائنات المائية عن البرية. بل حتى شكل الجنين في اللحظات الأولى من ولادته تجده يختلف كثيرا عن شكله بعد بضعة أيام، وأمور كثيرة أخرى تجعل الجنين ينظر إليه على أنه خلق آخر عند خروجه من بطن أمه. ولكن ما يهمنا الآن هو أن النشأة الأخرى التي تفصل بين الموت وبين يوم القيامة، والتي هي من مسؤوليات ربنا، إنما هي إعادة خلقنا بكيفية مختلفة، أي تشبه إعادة تصميم المولود ليتكيف مع الهواء بدلا من الماء. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين، قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. هنا أيضا يضع المتشككون شرطا لأن يؤمنوا، وهو أن يضمنوا اجتماعهم بآبائهم الذين ماتوا، ويأمر القرآن النبي أن يرد عليهم بأن الله بقدرته الإعجازية هو الذي يحيي الناس وهو الذي سيميتهم، ثم بعد موتهم سيجمعهم مع آبائهم وسيبقيهم على هذه الحالة من الاجتماع والتعارف بانتظار يوم القيامة. ثم يعقب مشيرا إلى أن هذه المعلومة الدقيقة من الطبيعي أن أكثر الناس يجهلونها، لأن أكثر الناس بطبيعتهم يؤمنون بما تشتهيه أنفسهم وليس بما يفرضه الدليل العلمي والبحث الدقيق المجرد. هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين، إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. وهنا تأكيد على فكرة اجتماعنا بالبشر الأوائل، وأن عملية الجمع هذه إنما تكتمل في يوم الفصل، والذي يفصل بين نهاية مدة الجمع وبين المرحلة التي هي بعدها. وللسبب ذاته اقترنت كلمة أجمعين بيوم الفصل، التي أثبتنا في كتاب الصلاة بأنها تعني انقلاب الأحوال جذريا، أي كلمة أجمعين تنقلب الأحوال معها جذريا ورأسا على عقب وبسرعة إلى حد تنقطع معها صلة الشخص بماضيه انقطاعا كاملا إلى غير رجعة. فحتى نفهم أكثر مبدأ النشأة الأخرى والآخرة علينا فهم الإنشاء. فالإنشاء في القرآن هو زاوية من زوايا تصميم الكائن، هذه الزاوية مسؤولة عن تكيفه مع البيئة الجديدة، أي أثناء تصميم الكائن هناك دراسة تتعلق بتكيفه مع البيئة الجديدة، هذه الدراسة هذه الزاوية تسمى الإنشاء، وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة. فالبيئة التي نعيشها اليوم على سطح الأرض هي بيئة تكثر فيها المعلومات السمعية والبصرية، فهناك كائنات تصدر الأصوات، وكل الأصوات هي معلومات سمعية، وكذلك كل ما تراه بعينيك هو معلومات بصرية. فربك جعل في تصميمك القدرة على التقاط الأصوات بأذنيك والصور بعينيك، ثم إرسال هذه المعلومات إلى الأفئدة ليتم تحليلها والاستفادة منها. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض. هنا ارتبط الإنشاء بالأرض تحديدا، وبطبيعة الحال فإن مقابل عالم الأرض هو عالم السماء، فأصبح معنى الآية أنه صممنا على نحو يناسب طبيعة عالم الأرض وقوانينه الفيزيائية التي تختلف عن قوانين عالم السماء وعن مخلوقاته السماوية أيضا. أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين، هنا لم يذكر كلمة نشأة، وإنما التنشئة،
ينشئ، وذلك لأنه يصف المرحلة الانتقالية بين نشأتين، أي بين تصميمين مختلفين يلائمان هدفين مختلفين، وهما تصميم الإنسان ما قبل البلوغ وتصميمه ما بعد البلوغ، عندما تبدأ الأعضاء الجنسية بالعمل. فالآية تذكر سبقا علميا إعجازيا في علم النفس، حيث تنبه الآية على أن الفتاة مثلا أكثر ما سيؤثر في شخصيتها هي السنوات الأخيرة التي تكون قبل سن البلوغ، أي السنوات التي هي أقرب إلى سن البلوغ. فمثلا لو أدركت سن البلوغ في 9 من عمرها، فتقريبا من السنة 6 إلى 9 ستكون أكثر ما يحدد شخصيتها. فلو أنها تربت في هذه السنوات على أنها فقط مخلوقة للزينة والتجمل، ولم تنمى في هذه السنوات قدرتها على الحوار الفكري، فأن تطور نفسها فكريا بعد سن البلوغ إلى الحدود القصوى المثالية إنما سيكون أمرا فيه صعوبة كبيرة. طبعا ليس مستحيلا، ولكنه سيكون صعبا. إذن كخلاصة، اختلاف النشأة ومواصفاتها وتفاصيلها المنسوبة لربنا عن النشأة المنسوبة لله هو دليل إضافي قاطع على أن ربنا في المصحف الأصل فيه أن لا يكون هو الله، وإنما يكون ربنا هو الله في مواضع قليلة جدا في المصحف. والحمد لله رب العالمين.